على هاد الزين انا. كل واحد فينا عنده بزاف ديال الاحلام، ومن حقنا اننا نتقاتلوا على قبل داكشي اللي بغينا باش نوصلوا ليه، واخا هي ما ساهلاش ولكن كلشي ممكن. mini vlog، غادي نصبح في واحد المدينة اللي اول مرة غادي نجي ليها، وصراحة كنت فرحان بزاف حيت جيت ليها، حيت يكونوا فيها بزاف ديال الحويجات اللي نتوما غتشوفوهم وانتوما غادي تحكموا. ومن بعد ما فقنا غادي نمشيو نيشان نتوضاو، ومورا غادي نصليو صلاتنا، وعاد غادي نتحرك ان شاء الله باش نمشي نفطر. وانا حاليا كاين في واحد l'hôtel في واحد المدينة اللي قلت لكم اول مرة غادي نجي ليها، وعلاش جيت ليها خليكم باش تعرفوا علاش جيت لها. ومن بعد ما فطرت انا وصاحبي نوار، اجيو الناس اللي خدامين تماك اللي كيكبروا بيا دائما، الله يسهل عليهم. من بعد ما تصورنا، ومن بعد غادي نرجع نيشان لل chambre اللي جالس فيه، وغادي نصاوب واحد القهيوه باش نقاد بها المجاج، حيت بصح تابعني هذا النهار بزاف ديال الحويجات اللي هما زوينين. ومن بعد غادي يكون اذان الظهر، غادي نصلي وغنزير على السبادري ديالي وغادي نخرج، حيت يكون جا عندي صاحبي هشام وخويا، وغادي نخرجوا انا وياه ونوار بطبيعة الحال باش غادي نشوفوا هذه المدينة وغنكتشفوها. وانا ما غاديش نقولها لكم حتى الاخر ديال الفيديو باش نتوما تقولوا لي اين مدينة هذه. بطبيعة الحال هذه المدينة زوينة بزاف واول مرة غادي نجي ليها، وصراحة كنت فرحان بزاف حيت فيها بزاف ديال الحويجات اللي غتشوفوهم في هذا الفيديو اخوتي، وبزاف ديال الحب. ونا جينا نيشان لهاد البلايصه باش اننا غادي نتغداو ان شاء الله، وغادي نختاروا بطبيعة الحال شنو غادي ناكلوا. ومشاهدكم اخوتي ومرحبا بكم في هذا الجو، يا سلام تغدينا ترى ما يمكنش اخوتي، واحد الجو اللي زوين وكترتاح نفسيا اخوتي. بدينا ب les huîtres ديال البحر اخوتي، وواحد طويجين مشاهدكم فيه، وغنختموا بواحد الطاوه يا سلام كما كتشوفوا. وموراها غادي نتحركوا باش اننا نزيدوا نكتشفوا هذه المدينة، واللي عرفها يكتب لي دابا في commentaire قبل ما نقولها لكم. وبصراحة والله ما كنت كنظن هذه المدينة زوينة لهاد الدرجة، واللي زاد عجبني بزاف ان الناس ديالها ناس اللي طيبين وناس اللي عمرها دار وناس الكرم، وشكرا لهم بزاف. خليكم غتشوفوا بزاف ديال الحويجات اللي هما زوينين. ومن بعد ما تغدينا غنشدوا الطريق نيشان باش انا غادي نمشيو نديروا واحد القهوة في واحد الجو اللي هو زوين، وما كرهتش كاملين تكونوا معنا فيه صراحة اخوتي. وانا ما تنشربش قهوة، غادي نشرب عويصير، وغنخلي لكم في هذا الجو اللي زوين بزاف، في هذه المناظر اللي يا سلام اخوتي. صراحة تكون مكتئب وتكون حزين تجي لهاد البلايصه والله العلي العظيم تتفاجأ لك وتنفس وتسقع عوينات كما كتشوف اخوتي. ومن بعد غادي يكون اذن ليا العصر، بطبيعة الحال غادي نصليو العصر، وعاد مورا ان شاء الله غادي نكملوا الطريق ديالنا وغنطلعوا بهذا السيد اللي يقول لي راك عزيز عليا ومشبعك. وهذه احسن حاجة، الناس ما كتكونش كتعرفهم ولكن هما كيعرفوك عزيز عليهم، هادشي حاجة اللي هي زوينة. وهنا راه قلت لكم بلي هاد الناس راه ناس ضيافة، وجاب لينا مسكين البراد من القاعة ديال العرس اخوتي باش نشربوا الدكة. ومن بعد غنضربوا واحد التصويره ناضيه لا تبقى souvenir، ومن بعد غنتحركوا ان شاء الله حتى يكون ظلم علينا الحال، غنصليو المغرب، وعاد مورا غادي نرجعوا نتساراو شوية، وغنبداو نتلاقاو بناس اللي اول مرة غنتلاقى بهم. والصراحة والله ما كنت كنتوقع ان هاد الناس كاملين غادي يكونوا كيعرفوني في هاد المدينة. صراحة كنت فرحان وبزاف، وشي حاجة اللي هي زوينة. وهادشي كامل اخوتي راه جا باش بسبب الحب ديالكم، التشجيع ديالكم، داك commentaire زوين اللي كديروا، ال partage ديالكم. الناس ما كيكونوش كيعرفونا ولاو كيعرفوا شكون هو محفوظ العفر. الله يسهل عليكم والله يسهل اي واحد كيتقاتل وقلبه زوين وباغي يوصل لشي حاجة، وخاصك تصبر وتكافح مع الحياة. الحياة بصح راه ماشي سهلة، ولكن راه خاصك تصبر وتقاتل. وكذلك كاينين الناس راه ما غيبغوكش وما غيبغوش لك الخير، ولكن الحمد لله كاينين الناس اللي غيبغوك من القلب ديالهم ودائما غيبقاو يدعيو معاك دعوه ديال الخير، والله يسهل على الجميع. ما question زعما المشاهدة شي انا عارف والله انا شي بينا من اصلا القلب. تاع ال social شوف. ميديا والله ما كندخل ليه الله كاع، يحفظك. سبحان الله عندي عارف. والله أنا خويا حبني جيت الله لعندك، الله يحفظك. جيت لعندك والله بغيت نشوفك وبغيت الله نعرض يحفظك عليك والله والله. إلا وغادي نقول لك اخويا الله يسهل عليك، وشكرا بزاف على هذا le geste والله يكبر بك، وشكرا بزاف على ال cadeau. ومن بعد هنا انا غيجي عندي الدري تاع المحل ويجي يتصور معايا، ومن بعد غنشكر الدري اللي تعامل معايا الله يسهل عليه. ومن بعد غنتحركوا نيشان حيت مازال تابعانا الخدمة، وغنمشي نيشان chambre. اول حاجة غنديرها غنضربها بشي دويشه ناضيه، مورا غنضربوا الحطه اخوتي قول لي كي جاتني، ومورا غنصلي العشاء وغادي نخرج نيشان ان شاء الله حيت جاو عندي الدراري باش غنمشيو الحفلة اللي جيت ليها اللي كاينه في مدينة الداخلة. هنا قلتها لكم، قولوا لي شكون اللي كان عارفها وشكون اللي ما كانش عارفها. والصراحة هذه اول مرة غنجي نخدم في شي gala وكنت فرحان بزاف. وهادشي علاش؟ حيت نتوما اللي بغيتوني انا نجي لهاد الحفل اللي صراحة كان حفل زوين بزاف، كانوا فيه ناس اللي هما زوينين اللي صراحة كبروا بيا بزاف. هنا كانت اجواء اللي هي واعرة الصراحة. هنا غنجي حتى انا وموراها غادي يبداو الناس كيتصوروا معايا وكيكبروا بيا قبل ما نبدا نغني ويقول لي راك عزيز علينا، شي حاجة بالنسبة لي اللي زوينة. وغادي تجي النوبة ديالي باش انا غادي نغني، ومن بعد غادي نغني معاهم وغادي نكون فرحان بزاف حيت كلشي غادي يكون فاعل معايا. وبطبيعة الحال فاش غنيت الاغنية ديالي على هاد الزين هنا كلشي كان كيغنيها وكلشي كان حافظها، بالنسبة لي شي حاجة اللي هي زوينة. وشكرا لكم بزاف والله يسهل عليكم والله يسهل اي واحد قلبه زوين وكيتقاج. وكاين اللي غايقول لي اخويا انت كتصلي وكتغني، غنقول لك خويا ربي اللي غيحاسبنا والله يغفر لينا. حنا كاملين في هاد الحياة راه كنديروا بزاف ديال الذنوب وعارفين الطريق اللي ما خداماش لينا، ولكن لا اله الا الله. الله يهدي اي واحد اخوتي والله يهدينا شي حنا كاملين في هاد النار، والله يسهل اي واحد قلبه زوين. واللي بغيت نقول لكم الله يسهل عليكم والله يسهل اي واحد كيتقاتل في هذا الوقت وبغى يوصل شي حويجات كيتمناهم وكيحلم بهم. وصراحة انا كنت فرحان بزاف حيت اول مرة غنجي لهاد المدينة وغنلقى فيها ناس اللي هما زوينين وغيكونوا كيعرفوني وغيكبروا بيا وغيشجعوني. الله يسهل عليهم والله يسهل عليكم حتى نتوما، ونتشافوا ان شاء الله في mini vlog جديد.